أقوم العالم بحاله، كان في ساعة في إيد جنودنا صال جنودنا فيه وجاله، واللي كان جندي لا يقهر على الركوع لجنودنا أكبر، كان يقول أنا ما انهزمش وانهزم بالله أكبر، واللي كان الله معاه أيده وسدد خطاه، كان زعيم مؤمن بربه والوطن من بعده تاه، يجي زيه منين يا خي واللي زيه ما لهش زي، عاش لمصر ومات عشانها واتظلم ميت وحي، مين يشكك في انتمائه؟ مين يقلل من وفائه؟ واللي قال عنهم ولاده استباحوا ازاي دماؤه؟ كان شجاع صاحب قراره في الطريق عارف مساره، ده اللي قال احنا انتصرنا للعدو في عقر داره، كل سعي وكان لخيرها ما انشغلش في يوم بغيرها، مصر كانت كل همه جت بدمه عشان خاطرها، ده السادات اللي بكيانه في التاريخ سطر مكانه، واللي اثبت بعد موته انه كان سابق زمانه.